تاني حلقة من لافندر في الموسم عن الحاجة اللي الناس كلها بتستناها، الفراولة. مفيش حد ما بيحبش الفراولة، وبالذات الأطفال الصغيرين، علشان هي فاكهة شكلها حلو ولونها وطعمها حلو، ودايما لما بتكون موجودة بتغري الناس انهم يشتروها، سواء في علبة شيك أو لو هي سايبة لوحدها. في كل حالة طعمها حلو ومغذية، ده غير انها مرتبطة دايما بالرومانسية والهدايا، وبتكون دايما محطوطة في علب شيك أو مع شوكولاتة. الحلو اللي فيها ان وصفاتها كتير جدا ما تتعدش، سواء على الشوفان أو مع الشوكولاتة أو فاكهة لوحدها أو حتى في الفطار الصبح. دايما بتليق مع أي حاجة تتحط معاها. هنشربها مع عصير بنجر تمام، هنشربها لوحدها تمام. هي كده كده مليانة فيتامين سي، فبنحتاجها عشان نعزز امتصاص الحديد. ممكن برضو نهرسها ونحطها مع الزبادي، وده بيكون أحسن للأطفال الصغيرين من الحاجات المصنعة. واللي الناس دايما بتستغربوا إن الفراولة ممكن تتحط على السلطة عادي، بالعكس بيكون طعمها حلو جدا، وخصوصا سلطة الفراولة مع الجرجير وعين الجمل والجبنة. والعبوا بقى براحتكم في المكونات، هتلاقوا الفراولة دايما لايقة على أي حاجة بتتحط عليها، وبتضيف دايما للسلطة لون وطعم وقيمة غذائية عالية، ده غير ان سعراتها الحرارية قليلة جدا. فهتلاقوا دايما ان الناس اللي عايزة تخس مسموح لهم بالفراولة أكتر فاكهة. بنغسلها بخل وبيكربونات صوديوم وبنشفها وبتبقى جاهزة على الأكل. ممكن تكون مجففة ونستخدمها في كذا وصفة، أو مجمدة وبتكون برضو الفوائد بتاعتها عالية. قولولي بتحبوا الفراولة قد ايه؟